ريح ريح انا ريح. اودي ودلع مازالت خضرا اودي ولا تخسر فيها. ها مشي تقلعتها. اودي بقاو اربع حبات ولا خمسه، قلت له هذو خلوهم، قلت له شوف ها، سيدي يا صالحه وراح الحال. زريعه. بقاو هلا كي زريعه مازالوا خضرين يا هذه. ودي قلت له خليهم حتى يطيبوا مليح مليح ونديهم. ها وتشوفها ثم عند الراس تعرفها الا طايبه ولا لا. باقي لها يومين لا. وخليت نعنوع يحشي لها. باقي لها هو. يومين لا ثياب. ها خلينا منه. ها ما عشت، قال لي وقيلا جاو واحد اخر وقعد مساكين هو وياه على السومه. حتى صوالحه وراح صيد. تبيع له انت الحدث. ها قال لي واحد اخر وقيلا ولا مساكين بعد جا واحد اخر بعد الاول. يا ودي هو رسل صاحبه. يا ها صح. يا ودي الميرتوك انا كنت مزاقي معاه على الاخر، كنت مزاقي معاه على ها هو من الساعة ما على شراه السومه. غير. كنت مزاقي معاه على السومه، على السومة. وتعاود بعثوا له. يا ودي لا على السومه، هو على اللي عمرت معاها. ها صح، تعال تعال تعمر مال. اللي عمرت معاه بارك زدت على ثلاثة وانا نعمر معاه، ومن بعد قال لي هاو قول له بي باطل. 100000 دوك 100000. اخي كي 100,000 نطلب عليك انا اقول الاول. واه رحت معاه للدار. لا لا زي روحك. قالت روحي يا قلت له شوف نقول لك واحد الحاجة انا نعنوع هذا العربي قد تكون حرش. واه. ان شاء الله ما تكونش حرش غير كلاوك، هاو ان شاء الله الا كلاك يا لازم تكون حرشه اي. تكون حرشه. قلب الفيشتيا. لا قلبتها الميلو. ها ايوا. هاي تعالي. لا هذه تاع واحد هذا تاع ايوا هو صيد والله جبت لك شحال؟ كي 100,000 قول له رجع قال لي انا. 150,000 من عنده هذا ضرب النح، قال لي يا ودي لا معليش قال لي. لا اضرب على روحك الميلود، خاطر مين واحد يقول لك عمر معايا ارفد معايا حبه دلع، قول له خلصني. خلصني. هو يخدم باطل له. كل ما صاير بركاني. هي هو ما يعطيه ان شاء الله ما يدي دوره. ولا ما وكي قال لي نعطيك 100,000. لو كي 100,000 قول له. 100,000 غادي نقسمها انا وياك. احنا زوج 100,000. لا هذا يحقروا بالعين. ايوا. الحاجة قلت لها، قلت له انا ندي دراهمي، انا عطيني 300,000 نخدم لك ب 300,000 هنايا، هيا وانت يا فين نزاكي مع ثما، قلت له روح للدار نديهم مونتلي، رحت للدار جبتهم وديت الحاج. هو ايوا اللي هضر هذا يقول له بين نلعب لك انايا، لا قلب الفيشتا هذيك تاع منا وتاع طا هذيك ما بقاتش خدمت خلصني. قال لي انا الحاج هو شا قال لي، انا نقولها لك هو ولا قدام الميلود. صح. شا قال لنا؟ قال لنا باللي خويا صاحبي صاحب خويا هذا، قال لنا هذا خويا، قال لنا هذا خويا خو السيد اللي شرى الحاج وهذا صاحبي. قلنا ندوها. سي المهم جاو داوها. جاو داوها. سي درك من غير خويا وصاحب خويا وصاحب ذيك سي جاو داوها الي. باه ما نكونوا متفاهمين الحاج. هيدا بالراس الا غادي يعاود خوه جاو قال انا ما قلتلوش. انا قلت له حتى يجيبوا، انا قلت له حتى يجيبوا اللي شرى علينا، قال لي لا هذا، قال لي هذا. هاو ترى باغي demander الكارطه من عند اول. هيا قلت له سي قال صاحبك دبر راسك انت وياه. سي هو الى صاحبه غفلة وعاود جد احنا بين كي. انا المهم قلت لك الحاج كاين. لا سي داهو. هو قال لي انا ديت. انت خلصت تعبك. وخلصت تعبي. جبت الميلود حقه. سي هنا كملت دبر راسه. سبحان الله. شو راح حامي بالك. لا لا. يا. والله الحاج كل اكل بنت. هاو دير حمواني كون. لا راه شباب. سي وش نديروا درك الحاج؟ اه. دروك. نروحوا ديارنا كيش نديروا. يا. ها والله. كملت. بتطلعوا؟ كملت. الموتير راه مغطي وكل شيء عصير كل موتير يريح. واه. معليش هاو زوجون السوله. هاو زوجون السوله. طلعوا اكل حاجة كول. سناكل. عبد الله. بيطلعوا انتم خلي تشوف ذاك الحوش تما. هيا روحوا وحده وحده. روحوا.